السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من هذا يعني السلسله الاولى ديال هاد لي فيديو اللي قلنا ديال الدوره ديالنا اللي هما الدوره ديال البايثون، وقلنا بانه مباشره من بعد الفيديو الاخير اللي كنا شفنا فغادي نزيدو الاي تي او ديالنا، يعني غادي نخدمو بايديتور، ما غاديش نخدمو بالطريقه اللي كنا بدينا بها في الاول. فهاديك يعني فقط غير التسخينات قبل ما ندخلو يعني في مباشرة في الموضوع. فقلت يعني الاي دي او، فكاين بزاف ديال الاي دي او اللي ممكن انك تخدم بهم، يعني ديال لي زيديتور. تقدر تخدم باي تشارم، كاين بزاف ديال اللي تقدر تخدم بهم. تقدر تدخل غير لجوجل تدير يعني اي دي او فور كدا كدا شي فور بايثون، غيعطيك بزاف. ولكني انا ما كنبغيش انا يعني نانستالي شي حوايج اللي كيكون فيهم بزاف ديال الاخر، فغادي نخدمو يعني حنا بطريقه سهله. غنخدمو بكيسميتو بالفي اس كود، يعني فيجوال ستوديو كود. ومني غادي نخدمو يعني بنفس الطريقه. الا سبق لك تبعتي معايا دروس سابقه او لا يعني كنتي كتخدم، فراه يعني بنفس الطريقه اللي شفنا من قبل. فممكن انك تدخل يعني الفيجوال ستوديو كود. ففي حالة ما الا ما كنتي ما ماشي من يعني ما كنتيش عارف او لا مازال مبتدئ، فممكن انك تبحث على الفي اس كود. في اس كود هكذا. في حالة يعني نفترض انك يعني ما عارفش، فما عرفتش، ربما تكون انه يعني اول مرة كتبع معايا، فما عرفتش، ربما تكون ما عارفش. حيت كاين الناس اللي ما عندهم يعني ما يعني هما ماشي يعني ما كيخدمش هو في البروغراماسيون يعني، وكيبغي يتعلم البايثون. فحيت البايثون يعني اي واحد ممكن انه يخدم بها، سواء كان يعني مبرمج او لا، فممكن انه يخدم بها. فقلنا كتمشي لو سيت اللي هو الcode.visualstudio.com، وغادي تمشي للداونلودز. فتما غادي يعطيك الفيرسيون ديال البروجي ديال لو سيت ديال البيسي ديالك. فغادي تمشي فين عندي الداونلود، هنا غيعطيك الفيرسيون يعني كاع لي فيرسيون، سواء ماك او لا لينكس او لا ويندوز. فكنت خدام بالويندوز غتيرشارجي ويندوز، كنت خدام ماك غتيرشارجي ماك، وصافي غتيرشارجي كيف ديما سويفون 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 حتى غيتانستالا عندك. ملي غيتانستالا غتلقاه بحال هكذا. غادي تفتحو. فاش غادي تفتحو، فدابا انا حيت انا عندي ويندوز فهو كيعطيني اوتوماتيكمون ويندوز، ونتايا غيعطيك الفيرسيون يعني السيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندك نتايا. فمني غادي يعطيك اسيدي غادي تفتح نعم اسيدي الفيس كود ديالك كيما هنايا. وغادي غادي نزيدو اول فيشي ديالنا، وغنشوفو كيفاش نفتحوه بالسامبل. فحنا غادي نديرو غير واحد التجربه. فانا راني ديجا زيد واحد الفيشي، حيت مباشره من بعد هاد الاخر غادي نشوفو لي فونكسيون. فهو قال لك نو ريبون با، فربما ما عرفتش علاش كاين شي حاجه ماشي هي هذيك. فنتوقف نفتح ونعاود نرجع. ففاش غادي يعطيك ففقط غادي تفتح يعني كيف هكذا غتفتح. انا دابا المهم من بعد غنشوفو الفونكسيون يعني في الجزء القادم، يعني ابتداء من الجزء القادم غنشوفو كيفاش نزيدو لي فونكسيون. فانا زدت واحد الفيشي، فزيد واحد الفيشي، فكنزيد فيشي جديد وفي ليكستونسيون كنسميه، كنعطيه يعني بوان بي يعني بايثون. باش هو اوتوماتيكمون راه كيعطيني كيف كتشوف هنايا، كيعرف بان الفيشي راه بايثون. فدابا انا داير يلا برانت واحد، اولا نقدروا نبدلوها يعني نديرو برانت على وورد، برانت على وورد. فدابا نفترضوا انني انا بغيت نافيشي هاد هالو وورلد هادي. فإلا بغيت مثلا نافيشيها، فغادي نمشي مباشرة لفين عندي. فممكن انك تخدم من هنا من التيرمينال. بالنسبة للتيرمينال فهي يعني راه كتكون نتايا في يعني كتكون في داخل يعني الدوسي اللي راك فيه، كيعطيك مباشرة التيرمينال. فإلا بغيتي تمشي تدخل يعني من السي ام دي، فكتفتح السي ام دي ديالك.
كتبقى في CMD وغادي تمشي لفين عندك الدوسي ديالك، حيت هاد التيرمينال شويه ثقيل ديال الفيس كود فكياخد وقت كبير. فدير CD هكذا. انا عندي في اكزامبل، فانا كلشي كنديرو في اكزامبل htdocs. وعندي الدوسي سميتو بايثون تيري كورس. فإلا دخلت انا للدوسي دابا فعندي فيه داك الفيشي بايثون functions.py ولا بايثون. فغندير بايثون هكذا، حيت حنا راه كيما قلت لكم فهادشي علاش قلت لك يعني في الفيديو الاول لانستالاسيون بان كوشي داك اد تو بات باش هو كيتزاد لك في الباط باش ممكن انك تخدم بالبايثون هكذا. كنقول بايثون وكنعطي السميه ديال الفيشي اللي هو functions.py هكذا. فإلا درت اونطري فهو قرا شنو كاين في داك الفيشي اللي هو هلو وورلد. فنفس الشيء ممكن انك ديرو الا بغيتي ديرو من هنايا التيرمينال، حيت كتكون راك مباشره كما قلنا يعني في لو دوسيي. فغادي دير بايثون هكذا. انا عندي هذا شويه يعني ثقيل الفيس كود اللي عندي هنا فكياخد وقت كبير باش في داكشي علاش كنفضل انني نخدم مباشره بالسي ام دي. كدير نفس الطريقه functions.py. فراني غلط في السميه ديال الفيشي، فماشي فان شنو كدا شي. فغنديرو functions فانا ما عطينا هذا خصو شي سيمانه باش عاد كيعطي. فغادي ندير functions.py وكندير اونطري. وفاش غنديرو اونطري غيعطينا نفس الريزولتا اللي شفنا من قبل هنايا اللي شفنا في لانفيت كوموند ديالنا. فكيف شفنا هنا هالو وورد فغيعطينا هنا هالو وورد. وهذا ما كان. فنتمنى انك تكون يعني انستاليتي الفيس كود. فغادي نتوقف هنا، وابتداء من الجزء القادم ما غاديش نخدمو يعني فالانفيت كوموند فقط غادي نيكزيكوتيو يعني المحتوى اللي كاين في لي فيشي اللي غنزيدو. ابتداء من الجزء القادم يعني غادي نخدمو مباشره في الايديتور، فما غادي نخدموها في داكشي اللي شفنا من قبل كما قلت لك في يعني في الدرس السابق. فهذيك فقط مقدمه ولا يعني درنا التسخينات قبل ما ندخلو في الموضوع. فغنتوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.